السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم فيه جلد، مواجهات كثير حلوة. فنزلنا حاويات جورج بول وكل السكوادات، بعد ما خلصنا الحاويات كل السكوادات هجموا علينا على نفس البيت اللي كنا فيه، فكان في هنيك مواجهات حلوة كثير، بس كان النهاية حزينة. فشوف كيف كان الفيديو واعطينا رايك بالتعليق. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تعطينا لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وهلا بخليكم على الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. اعطانا 4000 شدة لنكمل على مفور الرحال لحتى يطلع لنا ونحسن نطوره للمستوى اللي بيطلع بيدنا. فخليكم على الفيديو مشاهدة ممتعة، وخليكم على الفيديو هلا ونشوف شو بده يطلع معنا. ان شاء الله يطلع لنا مفور، حظي بعرفه ما راح يطلع لي. هلا بيطلع ان شاء الله. يا خذ. ايش sniper، كيفك؟ هلا حبيبتي، طمنتك. كيفك؟ والله يلا خلينا نبلش. هلا هلا شوف حظك، يلا نبلش على 60 ولا واحدة. اعطوني بخاخات يا زلمة، كرهوني بال شو اسمه. اجباري. يلا على 10. جيرو فكر. والله رايح، بس ما عم يعطوني يا ابو الشريف. ليش؟ كيف نعمل هذا؟ ما يصير. هاي 10 تانيين. والله فكرت هي ما عم يعطوني غير فضيات يا زلمة. خلص اعطوني قطعة تبع شو اسمه، ما بدي انفور. والله عندي اياها، والله عندي اياها. اعطوني قطعة، ما بدي انفور. طور فيها اسلحة ثانية يا زلمة. على 200 اجباري يطلع. بس كل عيون sniper تاع 10. والله هي على حظك يا sniper. يلا يلا. انا وصلت 200 جولة اجباري يطلع لنا، يعني اعطونا اجباري كلها بخاخات قطع فضية. خلص اعطوني هي القطع نطور فيه بعدين سلاح. بشر شو طلع لك؟ ما طلع شيء على حظ بلال. بربك بربك له. والله ما طلع شيء غير فضيات. هي على حظ بلال. يلا احسن من ولا شيء. يلا اعطوني اللبس كمان، اعطوني الانفور. حبيبي اجباري على 200 لا بدهم يحسوك. مش هيك على حظي، انا انطرت لل 200. والاحساس بالضمير. بس يا بابا بس. ها يعطونا قطعة ولا ما يعطونا؟ ما راح يطلع قطعة. تعي عطو عندي يا باقي، عندي يا باقي. تعي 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 تعي. ما بيعطونا. هاي خليها آخر جولة. خلينا نروح نطور. طور طور الطبيعي. الأساسي هيك تأثير القتل هيك بده 2، هسه بدنا وحدة. خلينا نشوف وين دولاب الحظ شو بقى لنا. 300 جولة يعطونا قطعة تانية. لسه بدنا جولات كتير كتير. كم قطعة بدك ليش؟ بدي كتير قطع. انت بس لل kill message بدك ما؟ هلا ما بيطلع لي kill message. هلا ما بيطلع kill message، kill message بده 4. خلينا نطورها هلا هيك. ترقية. اعطونا level 2. خالصين بقينا رسالة قتل. لسه بده كتير لحتى نجيب الصندوق، بدنا 7 قطع. يا الله يلا خالصين بلشنا. squad واحد. يا ما شاء الله تبارك الرحمن. والله انا squad ي بس بيمشي بمحل ما لازم تمشي وراه. شباب وصلوا ابو قهرمان وصل. والله حبيبي قهرمان وين وصل؟ ما ضل شي وراكم لقهرمان يعني. قدامك قدامك رقم 3، انتبه بالحاويات اللي جنبك. لا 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 مو بالحاويات، في واحد بالحاويات وواحد. اوه العمى. لا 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 اعطيته damage كمان يا الله. ال drop رماه على الارض. شوف شوف ال flare ات. ليش؟ شو لا انه لعبناك لعب نظيف، ليش السب؟ لك لا هذا صاحبنا، هذا الربع تبعه، هذا اللي نزلني. تعرف عبد المعطي مو؟ تعرف شو بيسوي؟ تكون عنده اوم بيروح يخبيها بالعشب او بيزتها بالبحر، بيشيل سلاحين رشاش ويقتحم على مشان ما حدا ياخده. بقول له لك اللي بيقتلك بيستاهله خليه. هاي drop ها، ما هن ضربوه انا لقيت غيره. بعد عني حبيبي الله يرضى عليك، علاج ما عنا. حيرتونا. هاي جينا. بدنا شي سلاح. اخذ فوق على الجبل، اخذ طلقة damage، راح ي heal. تعالوا. قنبلات كلها عم علينا. بس لا يكون ليك سيارة، سيارة اجت على الحاويات. حدا عنده scope عالي؟ Enemies ahead. كفو. يلا. سعودي. كمبر لقلك، كمبر لقلك، كمبر. يلا كليك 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 كليك. بالبيوت مو؟ ايه بالبيت. فوق فوق البيت، فوق البيت. اوه squad. اركب معي، اركب معي، اركب معي حسام، اركب معي. معك انا خلص، روح بوش. استنى استنى رمانات، استنى ما تهجم هيك. طلقتهم واحدة. لا عليه، لا. نعم. شلتوا هدول؟ لا. لا. خلينا نبش. اوه مسكرين الباب على حالهم. اوه ضربت قنبلة على حالي يا الله. ضربان تعال تعال. وقف. Enemies ahead! يلا. ليك نط نط. يلا. تسطح تسطح تسطح. ايوه تعال نط. قوم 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 قوم. اجانا سيارة. هذول من هون من هون. لا يا الله في واحد من هنيك ضربني، في واحد من هنيك نزلني. من فوق من فوق عم يضرب. تعال تعال هدول كلهم knock، شيلني يا الله. تعال تعال شيلني، تعال شيلني، تعال شيلني. تعال بربك تعال. ليش كيف ليش؟ ال team اللي اجى يا زلمه نكتناه نكت. ايام بس واحد فكرت خلص يا زلمه. عم يصفوا بعض هلا، اذا عندك قنبله زدت لهم بال شو اسمه. ما عندي. هذا من وين عم يضربنا يا ترك كل شيء الا بده يفنشني من على الدرج، ترك كل شيء الا بده يفنشني. كفو. لك ليش يا الله ليش هيك عم بتزيد فورا؟ يكون جوا. ها اه في scope 8 هون، حدا بده؟ لا. بدنا قنابل، ما في. هذا معه قنابل. كان في واحد تاني هون، وين جنازته؟ صرعني يا هدول، هدول صرعوني يا الله. لك لا الله كيف بيشلف القنبلة، ما تجي من هذاك الطرف، ما تجي يا الله. تعال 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 محمد، تعال تعال محمد، اطلع لفوق. يلا يلا حسام تعال لعندك، حسام تعال. هي انا شو؟ اطلع. كيف سيارة نروح على الجبل بالأم بتشيلهم قهرمان. لك لا انا بدي اطلع له من هون. تعال محمد تعال لعنا، محمد محمد تعال، بقول لحسام تعال، محمد بيروح. تعال ايوه اثنيناتكم وقفوا هون. اقعدوا اقعدوا. يلا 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 لك يلا. عنك كانت يا الله. اقعدوا اقعدوا جنب بعض ايوه ونتقهروا. ما عم شو اذا ما حاس بالاهانه شو شطاح وكذا. لك ما عم يطلع. ليك هو هون، ليك ليك هون بالزاوية، هو بالزاوية. لحظة استنى. يلا جايك. بربي لو رايح مشي اشرف لي من هون. علوبي باباتي. الأم طلق الأم عندي. أنا عندي 0 طلقة، عم استنى لنخلص لك. أعطيني كم طلقة. تعال تعال. لا تعال عالم عالم عالم. علوبي ولك علوبي. تهجمون على ضلعي واني موجود؟ لا بالله ما حذرته. تعال ابو 0 طلقة توم، تعال. دقيقة شوي. مو تضربني لك، ما بتطلع ما بتطلع. تعال تعال اعطيك طلق قوم، خلينا نطلع من هون. ليكو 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 ليكو. ابو من وين؟ لك ارجع ارجع، خليني heal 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 heal. لك ليك ضربني بالسيارة يا الله. عالجبل هنن، عالجبل، عالجبل اللي مقابلكم وراكم، وعلى الحاويات في عالم. من أين لك هذا؟ عم تلعب بالملايين. من هذا اللي بالحاويات وين راح؟ أنا كنت لسه بدي أضرب هذا وبالحاويات. شو اركبوا السيارة نروح على الطرف الثاني من النهر. بس في واحد هون، خلينا نشيل هذا. ليكو ليكو ليكو. في واحد هون. ناس. عبر على النهر. العبر على تركيا واشرب ويسكي وكيف. قهرمان. بس لحظة، في واحد هون جنبنا. Enemies ahead. هذا هو، في واحد هون عم يضربنا. بس خليني اشيل هذا. لك عمل براسه ما نزل. كفو. معلم تعال تعال ابو جاسم، تعال انت اللي بالمي. فشرت ولاك انت وياه. اتراك هاي فنشتهم بالمي مو بالموليتوف. والله راحت علينا، فنشناهم بالمي. عبر على تركيا واشرب ويسكي وكيف. لك اطلع برا المي يا زلمة. هذول اللي هون كيلو ولا شلون؟ لا. وين كان؟ بالبيت. اي بيت يعني يا زلمة؟ انا بالمي بس اطلع احط لك enemy، حطيت لك اول شيء enemy. Enemies ahead. لك امشي لاعبي وقف. في واحد هنيك على الجبل اعطيته قوم وما نزل. ها ليك هدول هون. حسام ادخل على المستودع انت. على اليسار قهرمان، على اليسار. يسار وين؟ اسمع صوت. يا اخي لكن مين قال لك على اليسار؟ ابلع بالقنبلة. بوشو؟ بشو معك قهرمان؟ يلا انا بشيت. قاعد لك noob. خليكم تحموني من هنا، رايح لعندهم. لا في واحد ورا شجرة هون، اعطيته واحدة بالاوم. لا يا الله اعطيته كثير ما مات. يلا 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 كفو كفو. ابلع. يلا روح لعنده، روح لعنده، واحد knock، روحوا لعنده. روح حسام، روح معه حسام، روح. بالجراج، بقي بالجراج. والله حرام يا زلمة، حرام. كيف ما مات يا زلمة؟ ايش قد ضربته بال شو اسمه وما نزل knock. تاني هذا وين؟ علابي. ارحل يا سيسي، ارحل يا سيسي. كفو حسام والله كفو، احلى ناس. بس شو والله game حلو. حرام ما ينزل.